غسان، ذب السترة. لا غسان، لا تعاند وذب السترة. راح تسوي عملية بالسترة يعني شنو؟ أصدقائي، سأصور لكم هذا السيلفي قبل دخولي إلى غرفة العمليات لإجراء عملية زيادة دودية. ليش اجت الزيادة؟ مو قالوا تقشف؟ أنا ما أخاف من الموت لأنني لست من أشباح الرجال. كاسبر وذولا قصده غير يعني؟ نعم. أنا يا أصدقائي سوف أحكي لكم آخر ما شفته قبل العملية. غسان، يعني لو عامية لو فصحى، يعني هذا حتى مو ملمع هذا. لأن هذه حياة لا تدري أنت. بالممر مال المستشفى رأيت ماطورا يرتديه شرطي، حتى طلع ضيق عليه لحظته. ثم أمام الردهة لا تصدقون رأيت قطة من نوع بزونة سوداء. ثم رأيت المنظفين كلهم من دولة بلبلادش الشقيقة. منين؟ بلبلادش الشقيقة. ثم هناك إعمار في ردهة التخدير، والدريل يشتغل ليل مع ليل مع نهار وليل. حدد انت اليوم على مود الناس هم تستوعب الموضوع. لماذا هذا؟ لماذا هذا؟ تعلمت من هذا السيلفي انك لا تحتاج ان تروح الى المستشفى لاجراء العملية، تقدر تسوي العملية بالشورجه. اي والله. علاوي خاف اموت. هذا السيلفي نشرب صفحتك واكتب للترفيه. ما تموت غسان، ما تموت، زادت وديها حراماتها، ما تموت، ما تكتب.